بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها هم. هذه الآيات هي الآيات الأولى من سورة محمد أو سورة القتال، وهذه السورة مدنية من القرآن المدني الذي نزل على النبي صلوات الله والسلام عليه بعد هجرته. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بقوله جل وعلا بهذه البداية العظيمة: قال: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. حكم، خبر من الله تبارك وتعالى. الذين كفروا، والكفر هو الستر والتغطية، أنهم جاءتهم أدلة الإيمان ولكنهم جحدوها وكفروها وستروها وأظهروا أنهم غير مصدقين بما جاءهم عن الله تبارك وتعالى. وصدوا عن سبيل الله، الصد المنع، يعني منعوا غيرهم عن سبيل الله تبارك وتعالى، وسبيل الله تبارك وتعالى هو طريقه، صراطه المستقيم. فهم كفروا بأنفسهم وصدوا غيرهم، منعوا غيرهم أن يؤمن بالله تبارك وتعالى. وصدهم عن سبيل الله إما بواقعهم بكفرهم فإنهم مثل لغيرهم، لأبنائهم ولغيرهم، وإما بأفعال الصد كتعذيب المؤمنين وإلقاء الشبهات عليهم وإظهار تكذيب الرسول والتحريض والتخويف على ترك الدين. فأنواع أساليب التي سار فيها الكفار لمنع الغير عن سبيل الله أمور كثيرة متعددة، بدءا بقوم نوح الذين قالوا: لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودن ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا، وأضلوا ونشأوا أبناءهم على الكفر. كان كل أب يحذر ابنه عندما يشب من نوح عليه السلام، إلى الذين جابه النبي صلوات الله والسلام عليه عندما دعاهم إلى الله تبارك وتعالى فقالوا ساحر وكاهن ومجنون، وقال له عمه: تبا لك سائر اليوم. فأنواع الصد عن سبيل الله اتخذ الكفار أساليب شتى في صدهم عن سبيل الله. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، قال جل وعلا: أضل أعمالهم، جعلها أعمال ضالة. أعمالهم كل أعمالهم التي عملوها للدنيا، أعمالهم من الصد عن سبيل الله، لأنهم لن ينالوا مطلوبهم بإطفاء نور الله تبارك وتعالى،
بل كما قال جل وعلا: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. فمرادهم من صرف الناس عن دين الله تبارك وتعالى وإطفاء نور الله لن يكون يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. فلا بد أن يظهر هذا النور، أن يطرق الأسماع، أن تقوم حجة الله تبارك وتعالى لعباده. وقد قضى الله تبارك وتعالى لهذه الأمة أن تنتصر على كل الأمم، كما قال جل وعلا: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فلا بد أن يكون مهما حاولوا أن يصرفوا الناس عن دين الله تبارك وتعالى فإن عملهم إلى ضلال، هذا في الصد. وأما أعمالهم الدنيوية فإنهم يكدحون ويعملون ويشتغلون ليهنوا وليسعدوا، ولكن لا بد أن تكون شق عليهم، لأن الله تبارك وتعالى قد حكم بأن كل كافر لا بد أن يعيش معيشة ضنكا، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فسعيه كذلك في الدنيا إلى ضلال، وكذلك سعيه وعمله للآخرة إلى ضلال، إن كان ممن يؤمن بالآخرة ولكنه كافر بالله تبارك وتعالى وصاد عن سبيل الله كما صنع اليهود وكما صنع النصارى، فإنهم وإن كانوا يؤمنون بالبعث والنشور إلا أنهم بصدهم عن سبيل الله وكفرهم فإن أعمالهم التي عملوها للآخرة وظنوها نافعة عند الله تبارك وتعالى فهي ضالة كذلك، لأن الله لا يثيبهم شيئا عليه. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، لا ينفعهم عملهم الذي عملوا للآخرة. فكل أعمال الكفار سواء كانت أعمال في الدنيا أو أعمال للصد عن سبيل الله أو عمل ظنوه نافع لهم في الآخرة كله إلى ضلال. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، ومعنى أنها ضالة هالكة ذاهبة لا ثمرة لها ولا نتيجة لها ولا يحصلون غاية هذه الأعمال. في مقابلهم قال جل وعلا: والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات، الإيمان والعمل الصالح هؤلاء متلازمان، وإذا اجتمع الإيمان والعمل الصالح فالإيمان ينصرف إلى أعمال القلوب، صدقوا بما جاءهم عن ربهم سبحانه وتعالى، آمنوا بآياته المنظورة بأنه خالق هذا الكون سبحانه وتعالى وبارئه ومسيره، وكذلك آمنوا بآيات الله تبارك وتعالى المقروءة، ما نزل من الله تبارك وتعالى، ما حدث الله تبارك وتعالى به عن نفسه وعن غيبه، عن نفسه بأسمائه وصفاته وأفعاله سبحانه وتعالى، وعن غيبه ملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وقضائه وقدره. فهذا الإيمان، وكان في القلب مقتضى هذا التصديق من مخافة الله تبارك وتعالى وتعظيمه وإجلاله ورجائه ومحبته، أعمال تقوم بالقلب، هذا الإيمان. وقد سئل النبي عن الإيمان فقال صلى الله عليه وسلم: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. وعمل الصالحات اللي هي أعمال الإسلام، فكل عمل أمر الله تبارك وتعالى به لا يكون إلا صالحا، صالح من صلاحه في هذه الدنيا يصلح، أول ما يصلح قلب صاحبه وفعل صاحبه، فأعمال تزكية، فالصلاة والصيام والزكاة والحج وبر الوالدين وصدق الحديث والأمانة، وهكذا مرورا بشعب الإيمان كلها أعمال صالحة تصلح نفس صاحبها، وأيضا هي صالحة لأنه مثاب عليها عند الله تبارك وتعالى. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات قال جل وعلا: وآمنوا بما نزل على محمد، تخصيص بعد التعميم، آمنوا بما نزل على محمد، وقد جاء النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه بالإيمان والعمل الصالح، وعطف هذا الخصوص على هذا العموم لبيان خصوصه، وأن هذا تذكير لمن آمن بهذا القرآن وهذا الوحي المنزل على عبد الله ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه.
وهنا في هذه السورة ذكر يعني النبي باسمه كما ذكر في موضع آخر ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد كلام عيسى عليه السلام. فالنبي هو محمد صلى الله عليه وسلم وهو أحمد. هذه اسماه العلمان، وله أسماء أخرى صلوات الله والسلام عليه، فهو محمد وأحمد والعاقب والحاشر يحشر الناس على قدمه صلى الله عليه وسلم، والماحي الذي يمحو الله تبارك وتعالى به الشرك. وهذا الاسم الذي سميه النبي صلوات الله والسلام عليه هو يعني الاسم اللائق بالنبي صلى الله عليه وسلم يعني معنى. فالنبي محمد بمعنى أنه يحمد المرة تلو المرة، ولم يوجد من يحمد من البشر كنبينا صلوات الله والسلام عليه، فإنه محمود قبل أن يوجد، ومحمود في وجوده، ومحمود بعد وجوده صلوات الله والسلام عليه. ولا يوجد أحد قد حمدت أقواله وأفعاله وسيرته ومنهجه كهذا النبي صلوات الله والسلام عليه. فهو محمد حقيقة صلوات الله والسلام عليه. اسمه هو يعني الذي ينطبق عليه صلى الله عليه وسلم، وهذا من توفيق الله تبارك وتعالى أن يسمى النبي بهذا الاسم منذ ولادته صلوات الله والسلام عليه. محمد. وأحمد، أحمد فعل مضارع من الحمد، فهو الحماد صلوات الله وسلم، وبهذا سماه الله تبارك وتعالى بهذا الاسم قبل أن يوجد، وسميت أمته كذلك بالحمادون لكثرة حمدهم لله تبارك وتعالى. محمد رسول الله صلوات الله والسلام عليه. وآمنوا بما نزل على محمد النبي صلوات الله وسلم رسول الله. ثم جاءت جملة اعتراضية تبين هذه صفة المنزل، فقال وهو الحق من ربه، يعني المنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم من القرآن والوحي هو الحق من ربهم، الحق الثابت. والحق ضد الباطل، الباطل هالك ذاهب لا حقيقة له، لا وجود له على الحقيقة، لا ثمرة فيه، لا خير فيه. والحق هو الثابت، وهذا الحق هو يعني النازل من الله تبارك وتعالى هو الحق. فالله حق، والجنة حق، والنار حق، ومحمد حق، النبيون حق، كل ما أخبر الله تبارك وتعالى به حق وصدق. فهذا إخبار من الله تبارك وتعالى أن الذي أنزل على محمد هو الحق من ربهم، يعني آمنوا بالحق المنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا هو الحق من ربهم خالقهم وبارئهم سبحانه وتعالى. إذن عملهم ثابت، عملهم وإيمانهم ثابت، لأنهم آمنوا بالحق ولم يؤمنوا بالباطل وفعلوا الحق. قال جل وعلا كفر عنهم سيئاتهم. الله كفر الله سبحانه وتعالى عنهم سيئاتهم، ومعنى كفرها بمعنى أن الله تبارك وتعالى محاها وسترها وغطاها، فلا يفضحهم بها سبحانه وتعالى في المشهد ولا يحاسبهم عليها، وإنما يزيلها ويغطيها عنهم سبحانه وتعالى. سيئاتهم معاصيهم، كل المعاصي، كل ما صدر منهم من الأمور التي تسوء كلها سترها الله تبارك وتعالى. انظر هذه، فهذا تطهير وإبعاد عن السوء وبراءة لهم، فطهرهم الله تبارك وتعالى من معاصيهم ومن ذنوبهم، فلا يحاسبهم عليها سبحانه وتعالى. ثم وأصلح بالهم، البال الخاطر والنفس، جعل بالهم صالحا، فمن صلاح بالهم اطمئنانهم إلى أنهم على الحق في هذه الدنيا، ثباتهم على هذا، رضاهم عن الله تبارك وتعالى، رضاهم بالطريق، رضاهم بالإسلام، هو خلاصة هذا: رضوا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبينا ورسولا. مهما قاسوا في هذا من مشقات في هذه الدنيا، لكن بالهم صالح، بالهم صالح، وهو اطمئنانهم أنهم أهل الحق، وأنهم على الحق، وأن طريقهم طريق النور، وأنه طريق واصل إلى الله تبارك وتعالى، وأن غايته هو الفوز والسعادة. فهذا صلاح البال، بعكس الكفار الذين هم في قلق وشك من أمورهم، وليسوا على يقين من شيء من هذا، وإنما لتكذيبهم بالحق
يعرفون أن هذا حق ويكذبون به، فهم دائما قلقون لا صلاح لبالهم، بل هم في شقاق وفي يعني تخرصاتهم النفسية وآلامهم النفسية لا شك أنها تلاحقهم ليلا ونهارا، لأنهم ليسوا على ثبات من الأمر. أما أهل الإيمان فإن الله تبارك وتعالى قد أصلح بالهم، الذين آمنوا واطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قلوبهم مطمئنة إلى ربهم سبحانه وتعالى وبالهم صالح، وهذه منتهى السعادة. مهما كان يعني الشقوة الظاهرية من الجد والاجتهاد والعمل وتحمل المشاق في سبيل الله، كل هذا أمر ظاهر، لكن بالهم صالح، نفوسهم طيبة، مطمئنين إلى طريقهم إلى الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: هذا إخبار الله تبارك وتعالى عن الكفار عن المؤمنين. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ثم أخبر الله تبارك وتعالى لما كان شأن الكفار هكذا وشأن أهل الإيمان هكذا. قال: ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل. هذا النشر بعد هذا الإجمال، ذلك فذكر الكفار، ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل ساروا فيه. والذي يتبع الباطل ماذا سيجد في نهاية المطاف؟ لا شيء، باطل، لأنه مشي في الطريق، هذا طريق الباطل، والباطل هو الذاهب المضمحل الذي لا وجود له. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل، فوين يوصلهم الباطل؟ إلى لا شيء. وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم، وأما أهل الإيمان فإنهم اتبعوا الحق والحق من ربهم. إذن لابد أن يجدوا يعني ثمرة هذا ونتيجة هذا، فالذي ساروا فيه هو حق، وحق من ربهم سبحانه وتعالى. إذن لابد أن يجدوا ثمرته. هذه الثمرة عند ربهم سبحانه وتعالى أنه كفر عنهم سيئاتهم، أصلح بالهم في هذه الدنيا، ولا شك أن بالهم سعيد كل السعادة في الآخرة عندما يرون نتيجة عملهم وثمرة هذا عند الله تبارك وتعالى. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل، فلا بد أن يجدوا في النهاية الغواية والضلال، وأنه لا مولى لهم ولا ثمرة لعملهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. ثم قال جل وعلا: كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. كذلك بهذا المثل الواضح البين يضرب الله سبحانه وتعالى للناس أمثالهم. ضرب الله تبارك وتعالى هذا المثل، وضرب المثل بمعنى أنه يعني قوله ووضعه ونصبه على هذا النحو وتصوير المثل، لأن المثل إنما هو يعني صورة حسية لأمر معنوي. فهذه الصورة الحسية إنسان يسير في طريق الباطل، طريق كاذب ضال، لا بد إنه إذا ما صار إنسان في طريق الضلال لا بد أنه ما يحصل شيء، يضل. واحد صار في الطريق الصحيح، في طريق الرب تبارك وتعالى الواضح البين وسير إلى ربه، إذن هو هذا لا بد أن يكون خلاص الذي صار في الطريق الصحيح سيجد النتيجة المعلومة من الحق الواضح البين. كذلك هذا المثل، بهذا المثل الواضح البين أن هذا سائر الكافر سائر في طريق ضلال، وأن هذا سائر في طريق حق. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم، والناس هم ينقسمون إلى هذين القسمين لا ثالث لهما: مؤمن مهتدي، كافر ضال. ثم بعد ذلك رتب الله تبارك وتعالى على هذا وأوجب على المسلمين قتال هذه يعني هؤلاء الضالين الفئة يعني الخارجة عن طاعة الله. قال: فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. أمر من الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين المهتدين السائرين على طريقه. قال: إذا لقيتم الذين كفروا، معنى لقيتموهم يعني في القتال. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب. ضرب الرقاب بالقتل، وخصت الرقاب من جملة البدن لأنها أسهل المواطن لقتل يعني للقتل، فإن الضرب على أي مكان آخر
ممكن ألا يؤثر في القتل. أما من ضربت عنقه فهذا قد تحتم قتله، يعني قد تحتم قتله، ففصل العنق، فصل الرأس عن الجسد، هذا للقتل. فضرب الرقاب يعني اقتلوهم بقطع الأعناق حتى إذا أثخنتموهم. الإثخان هو يعني الإتعاب والإتلاف بكثرة القتل، يعني قتلتم منهم بحيث أنهم قد انهدت قواهم وضعف يعني أمرهم، حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق. شدوا الوثاق، الوثاق القيد، يعني الأسر هنا. يعني الأول يكون القتل حتى تضعف وتنكسر شوكة الجيش الكافر، ثم بعد ذلك اتجهوا إلى يعني أخذ الأسرى. فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. فإما منا بعد، منا على هؤلاء الأسرى، والمن هو العفو عنهم وتركهم، وإما فداء مبادلة، يفدى الأسير من الكفار إما بأسرى المسلمين، فيؤخذ أسرى المسلمين عندهم بأسرى الكفار، وإما بمال، وإما بخدمة. وقد فعل النبي صلى الله عليه وسلم هذا وهذا، فقد فاد بعض أسرى الكفار بالمال كما فعل في بدر صلوات الله وسلامه عليه، وفاد بعضهم بالتعليم، فإن بعضهم ممن كان يعرف القراءة والكتابة كان فداؤه أن يعلم 10 من أبناء الأنصار يعني القراءة والكتابة ثم يفدى. فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. في الأسرى على كل حال هنا ذكر الله تبارك وتعالى أمرين للأسرى: المن أو الفداء. قال فإما منا بعد وإما فداء. وقد فعل النبي صلى الله عليه وسلم 4 أمور بالنسبة للأسرى: المن والفداء والقتل والاسترقاق. هذه 4 أمور فعلها النبي صلوات الله وسلامه عليه بحسب يعني حاجة المسلمين. فقد قتل بعض الأسرى ومن على البعض، كما من على أثامة ابن أثار الحنفي، وكان قد قتل على المسلمين، ثم لما لاحقته جيش المسلمين وأسر وربط في سرية المسجد، مر النبي صلى الله عليه وسلم عليه في اليوم الأول وقال له يعني وسأله النبي يعني ما تقول يا ثمامة؟ فقال يا محمد إن أردت المال فاطلب منه ما شئت، وإن قتلت ذا دم. قال له إن تقتل ذا دم، وإن تمن على شاكر، وإن ترد يعني الفداء فاطلب من المال ما شئت. فتركه النبي صلى الله عليه وسلم، ثم عاد له يعني في اليوم الثاني وقال له ما تقول يا ثمامة؟ فقال ما قلت لك بالأمس، إن تقتل ذا دم، يعني إن قتلتني فإنك تقتل ذا دم، لأني يعني قد قتل من المسلمين، فقتل بقتل يعني يستحق القتل. وإن تمن على شاكر، يعني إن مننت علي فإني أشكر لك أنك تمن علي، ومن عليه هو أن يعني يتركه بدون عقوبة وبدون فدية. وإن تطلب المال يعني فدية، فاطلب من المال ما شئت. رجل غني ثري سيد في قومه، قال لا أطلب من المال ما شئت، يعني 100 ناقة 200 300 يدفع. في اليوم الثالث كذلك مر عليه النبي صلوات الله وسلامه عليه فقال له نفس المقالة، ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم قال أطلقوا ثمامة. في اليوم الثالث قال أطلقوا ثمامة، فأطلقوا، ذهبوا ليذهب، فذهب بعد ذلك فاغتسل وأتى المسجد وقال أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. أسلم، ولم يرد أن يسلم وهو في الأسر حتى لا يقال له إنه أسلم يعني خوفا من القتل أو خوفا من الفدية. فالشاهد أن هذا المن. وأما القتل فإن النبي قتل بعض يعني الأسرى صلوات الله وسلامه عليه، كما قتل النضر بن الحارث وعبد الله بن الزبعرة، وقال في بعضهم لو رأيتموه متعلقا بأستار الكعبة فاقتلوه. فبعض الأسرى ديت. وكذلك قد
أشار النبي صلى الله عليه وسلم أو استشار أصحابه بعد بدر في الأسرى الذين بأيديهم، وكان معهم 70. كان مع المسلمين 70 من الأسرى من المشركين، وكلهم من كبار المشركين. فاستشار النبي صلى الله عليه وسلم الناس فيهم، فقال عمر: يا رسول الله، أعطي كل أحد منا يعني وليه وقريبه منهم يقتله بيده، وقال: إن قتلناهم خضضنا شوكتهم لا تقوم لهم قائمة، يعني بعد الآن. وقال أبو بكر رضي الله تعالى عنه: يا رسول الله، أبناء العم والعشيرة، هذول أبناء عمنا وعشيرتنا، ولا يعني نأخذ منهم الفدية، ولعل الله تبارك وتعالى أن يهديهم للإسلام. وقد مال النبي صلى الله عليه وسلم إلى يعني ما أشار إليه أبو بكر الصديق، وأخذ منهم الفدية وأطلقهم صلوات الله وسلامه عليه بعد أخذ الفدية. ونزل الخطاب الإلهي ليعاتب الله تبارك وتعالى المسلمين في هذا، وبين أنه كان الواجب عليهم في هذه الوقعة الأولى أن يكون القتل هو المقدم على الأسر وعلى أخذ الفدية. وقبل هذا في وقت المعركة كان النبي في العريش ويطلع على المعركة، وكان معه سعد بن معاذ الأنصاري رضي الله تعالى عنه سيد الأوس. ثم لما بدأ المشركون في الهرب وتتبعه المسلمون وبدأوا يأسرون منهم، رأى النبي في وجه سعد الكراهية، فقال له: كأني أرى في وجهك الكراهية. فقال له: يا رسول الله، هذه أول واقعة يعني أوقعها الله تبارك وتعالى بالكفار، وإن القتل أحب إلي من أسر الرجال. قال له: القتل أحب إلي هنا من الأسر. وقد نزل القرآن يوافق سعد رضي الله تعالى عنه، ويوافق قول عمر في أن كان الواجب هو القتل. قال جل وعلا: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. فقال الله تبارك وتعالى إنه ما كان ينبغي استبقاء الأسرى إلا بعد الإثخان في الأرض، كما جاء هنا في هذه الآية التي يعلم الله تبارك وتعالى بها المسلمين تعليما يعني متواصلا إلى يعني آخر الزمان. قال: فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق. فلا يكون أخذ أسرى إلا بعد كسر يعني شوكتهم وفل حدهم، عند ذلك يكون الأسرى. وذلك أن الأسير إذا أخذ في أول معركة، الأسير عبء، الأسير في أول أمره عبء على الجيش، لأنه إذا أسر فإنه يحتاج إلى يعني حراسة وإلى طعام وإلى عناية به ونحو ذلك، فقد يشغل 2 أو 3 من الرجال. وأما القتل في البداية فإنه يحط قوهم، وإن كان يستفاد بالأسير بعد ذلك في أمور، فالأسر يستفاد به، لكن في أول الأمر يكون عبء. ولذلك وجه الله تبارك وتعالى المسلمين إلى هذا، قال: فإذا لقيتم الذين كفروا أولا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق. فالشاهد أن الله تبارك وتعالى أنزل قوله بعد بدر: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم، لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. لولا كتاب من الله سبق بأن يحل لكم يعني الغنائم وأخذ الفدية من الكفار، لمسكم فيما أخذتم أي من الكفار من الفدية ومن الغنائم عذاب عظيم، فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. وذلك أدركنا الوقت، وإن شاء الله نعود إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية. أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم.